نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يحتبئ الرجل في ثوب واحد ليس على فرجه منه شيئا، صحيح الإمام البخاري. يعني باختصار الواحد يلبس شورت وبعد كده يلبس بقى جلابية عليه قميص ومنطلون زي ما هو عاوز، إنما يلبس ثوبا واحد ليس على العورة المغلظة شيئا، هذا نهى عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم. ونهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يتنفس في الإناء أو أن ينفخ فيه، صحيح الإمام أبو داود. وقال حذيفة رضي الله عنه أن نبينا صلى الله عليه وسلم نهانا عن الحرير والدباج والشراب في آنية الذهب والفضة، وقال هن لهم في الدنيا ولكم في الآخرة، صحيح الإمام البخاري. وعن سيدنا أبو هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن الصلاتين بعد الفجر حتى تطلع الشمس وبعد العصر حتى تغرب الشمس، صحيح الإمام البخاري. نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن الوصال في الصوم، يعني ما ينفعش الواحد يصوم ليل نهار متواصل، دي منهي عنه، صحيح الإمام البخاري. يقول الحبيب صلى الله عليه وسلم من أكل البصل والكراث، وفي رواية البصل والثوم، يعني ما يقربش المسجد عشان الملائكة بتتأذى، والملائكة بتتأذى مما يتأذى منه الإنسان، فما ظنكم بقى بالناس اللي بتدخن وريحة الدخان أشد من الثوم والبصل والكراث والحاجات دهياني. ده زائد كمان اللي الدكتور ناصر فريد واصل أفتى فتوى أن شرب السجائر محرمات، يعني من الكبائر، إنما الثوم والبصل والكراث أكلهم حلال، بس الواحد ما يأكلهمش ساعة الصلاة بس، ده المقصود والله أعلم. نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن تنكح المرأة على عمتها أو خالتها، صحيح الإمام البخاري. نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الضرب في الوجه وعن الوسام في الوجه، صحيح الإمام مسلم.